أنت عن جد بلشت تتغير كتير معي، لهذا السبب ما قدرت تتحمل الحكي اللي كانوا عم يحكوا عليها قدامك اليوم، وفوق هاد كله طلبت منهم إنه يعتذروا منا، هدول كانوا ضيوفنا. شو نسيت ديمبي وشاينا؟ بيكونوا رفقاتي رامبير. بس مين هي براتشي؟ اهدي ريا، خلص بقى، بعرف إنك ما بتحبيها أصلاً ولا أنا بحبها، على طول بتخانق معها بالشركة، الموضوع ما بيخص براتشي، يعني مو المهم إني دافعت عنها قدام الكل أو لا، المهم هو إني وقفت مع الحقيقة، صح؟ ولمعلوماتك كنت رح أعمل هالشي مع أي بنت بتتعرض لهالموقف. الموضوع ما بيخص براتشي، الموضوع بيخص سمعة بنت، وكلياتهم كانوا راكدين ليزتوا الاتهامات عليها وعلى عائلتها بدون ما يتأكدوا من صحة هالكلام، وحتى أنت شفتي هالشي. وأصلاً العالم ما عاد سكتت بالمرة، ما كانت قادرة تدافع عن حالها، كان لازم حدا يحكي عنها، لهيك تدخلت، وأنا متأكد إنه أنت كنتي رح تعملي نفس الشيء وكنتي رح تدافعي عنها. يعني لو كنتي بتعرفي إنه براتشي بريئة أكيد كنتي دافعتي عنها، ما عندي شك أبداً، لأنه أنت بنت وبتعرفي منيح شو ممكن هالموقف يعمل بالبنات. ريا أنا بعرف إنك ممكن تعملي أي شيء مع البنت، بس مستحيل تدمري حياتها. شو بيصير لو الموضوع كبر؟ أكيد كانت حياتها للبنت رح تتدمر. إيه بعرف، أنا بس غرت شوي، يعني ما عجبني هالشي أبداً. التصرف اللي عملته كان صح وأنا فخورة فيكي كتير. قلك شي، حتى أنا فخور بحالي كتير. بتعرفي شو إجى على بالي فكرة؟ أنتِ لازم تغاري على طول، تطلعي مهضومة كتير. لا تتمسخر. تعي لهون، أنا فخور فيكي. وهلأ يلا تأخر الوقت، يلا على النوم. غليظ. الكل كان بالحفلة إلا أنتِ، لهيك بدي أشوفك، اشتقت لك كتير، ارجعي. عادي، يلا احكي. شو؟ قولي لي شو اللي مضايقك براتشي؟ انتي شو عرفك اني متضايقة اليوم؟ أنا كنت بعيدة عنك لفترة قصيرة، بس حسيت كأنه كان الوقت طويل. مبين هالشي من وشك. بعدين انتي سألتيني شو عرفك، يعني متضايقة فعلا. يلا احكي لي شو القصة. لا لا ما في شي بنوب، بس تعبانة شوي، حابة نام هون كمان. بقدر اني نام عندك اليوم؟ أنا أمك يا روحي، معقول رح يصير عمرك 20 سنة ولسه عم تخبي عني؟ بنتي أنا بحس فيكي وبعرفك أكثر ما حتى أنت تعرفي حالك. حتى وقت اللي بكون بعيدة عنك بقدر حس بنفسك وبدقات قلبك. بعرف إمتى بتكوني فرحانة وإمتى بتكوني زعلانة. حتى بدون ما تحكي بعرفك من عيونك، لأنك قطعة من قلبي وساكنة جواتي كمان. ورح تضلي بنتي المدللة قد ما كبرتي، وبتعرفي إنه ما عندي أغلى منك وما بتخيل حياتي بدونك. ما بدي إياكي تبعدي عني ولا شوي. بتعرفي وقت اللي بتكوني فرحانة بحس الدنيا كلها عم تضحك والسما مليانة نجوم. وقت اللي بتكوني زعلانة بحس الليل طويل والنهار بشع ومو حلو. أمي مو صاير شي، قصدي أنا بوعدك إني رح أحكي لك بكرة، بس هلأ بدي نام وكون قريبة وأحس بالأمان معك. بس لازم تحكي لي. رح أقول لك بكرة، أنا وعدتك إني رح خبرك. أمي حبيبتي لا تخافي، ما في شي، يعني لا تقلقي، ما في ولا مشكلة صايرة معي. قصدي هو كان في مشكلة صغيرة بس الأستاذ ميرا حلها بسرعة.